صباح النور البنات، صباحكم ورد وفل وياسمين. ان شاء الله يا ربي نهاركم يتعدى من احلى وازين الايامات وما تسمعوا فيه كان الاخبار الزاهيه واللي تسر، وربي ان شاء الله يبعث لكم الارزاق فيه اطنان اطنان. نحب نسلم على كل المشتركين والمشتركات اللي باقيين يزيدوا لي كل يوم. مرحبا بكم، وان شاء الله المحتوى متاع القناة يعجبكم. نحب نسلم على صحباتي وحبايباتي اللي ديما يعملوا لي كومنتات كالعادة. نحب نسلم عليكم ونحبكم برشا وربي يخليكم ان شاء الله. اليوم شاركت معكم فيديو خفيف كيفاش يتعدى لي النهار نتاعي، كيفاش نبداه. اول حاجة نبداه bien sûr بالقهوة باش نجم نركز. قهوة خفيفة، المحلة مش خفيفة قهوتي، قهوة قوية باش نجم نجاهد ونقاوم النهار. لهنا نجي كالعادة نحل التلفزة، نتفقد جماعة اليوتيوب شكون هبطت فيديو جديد، نتفرج نشوف شنو صاير، شوية اخبار. والتليفون bien sûr نشوف شنو اللي فاتني، شنو تحكي في غيابي في ال groupe نتاع العائلة كل شيء، خاطر ديما نفيق بكرين في 6 نتاع الصباح، هما يبدا عندهم 4 déjà، ما فما فيهم حتى واحد فايق. donc نشوف شنو تحكي في غيابي، نجاوب على المساجات وكل، نعمل دورة نشوف العباد ايش صار ايش ما صارش، احوال العباد والبلاد. من بعد direct نتعدى نتلهى بولدي نفطرو، هو déjà معناها مبدلتلو الدوش متاع الصباح هذاك مريقل نظيف الوليد، juste بعد ما يلعب شوية نجيب نفطرو، خاطر déjà هو déjà قبل ما يفيق بشوية ساعة ولا ساعتين يرضع biberon. donc نخليه يلعب يفرغ شوية طاقة ونجيب نفطرو. نريقلو لهنا البلاصة متاعو، نعطيه يفطر. ديما مازال توا ما قبليش الماكلة الصلبة، يعني مازلت نرحي في الماكلة، نحط الخضرة الكل والجلجلين، ساعات زوزة مع شوية زيت زيتون، ونضربهم الكلها بال mixeur ونحطها له. نطيب ماكلة متاع 3-4 ايام، يعني باش ما نبقاش كل، ما نحبش كل نهار نطيب ونحط الكمية يعني في حاويات بلار في الفريجيدير، كل نهار نجبد نعطيه. à part الياغورت الطبيعي ال grec ذاك ياغورت اليوناني نعطيه زاده، وعندي biscuit sans sucre نعطيه ساعات يقرمش كعيبة هكا باش يتعود لي على الماكلة ويدربك السنينات نتاعو معناها فمو على الماكلة. بالله قبل ما ننسى البنات، شكون كيفي فرحانة برشا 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 بعودة يوميات موني لليوتيوب؟ بصراحة والله غيابها طول برشا، واليوتيوب من غيرها بصراحة ياسر ماسط. راني ما نجمش نوصف لكم كمية الحب اللي نكنهولها هيك المرأة، محلاها موني بصراحة، ياسر تعجبني في طريقة كلامها، طريقة عيشها، تسييرها لعائلتها وحياتها، يعني en général عائلتها كلها محلاهم صابرين، مريومة رجلها مش عادل، كلهم محلاهم، ربي ان شاء الله ينور طريقهم. زادا فما سارة تونسية رجعت ليامات هذية بعد ما نقلت من تشيك لإيطاليا، زادا محلاها تعجبني برشا، كنت نتبع فيها برشا العام اللي فات لقيت هذي مناش سبتمبر هكا، كنت ياسر مغرومة بها قبل الولادة متاعي بشوي، كانت ياسر تونسني. موني زاد عندي معاها برشا ذكريات نتفكرها من هي ساعتها صابرين بنتها حبلة تدلل فيها ساعتها في رمضان، وانا رمضان اللي فات مش اللي فات اللي قبله، معناها مش السنة اللي قبله هذاك طنبك المعاناة نتاعي في الوحم، يعني حالتي النفسانية في الحضيض يعني ما نحكي لكمش. الوحيدة اللي كانت تخف عليا فيديوهات مونية، علاش نحبها برشا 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 برشا. والله نوروا الفيسبوك، محلاهم، رجعونا على الأقل، خلي يبدلونا شوية الجو. sinon اكتبوا لي شكون تتبعوا في اليوتيوب، شكون تتبعوا à part معناها الكعبات اللي حكيت عليهم déjà تعرفوني حكيت عليهم في القناة والكل. شكون تتبعوا، شكون تعجبكم اكثر وحدة في اليوتيوب توانسة. ربي يوفقهم الناس الكل يا ربي. Sinon تعرفوا يا البنات، تعرفوا والله خلطت على كاس القهوة في اخر مش ثانية، في اخر جزء من الثانية. زعما طيح لي الكاس تاع القهوة على ال canapé. ما تخيلوا المنظر اللي باش يكون، وزيد ال canapé متاعي فاتح وكل حالة اللي باش سترني ربي. والله فرحت اللي بال agilité متاعي والسرعة نقذت الموقف. به اي كنت نحكي على جماعة اليوتيوب. هكا هو خليوا لي commentaire ات على شكون تتفرجوا، شكون تعجبكم اكثر وحده. Sinon البنات نرجع للفيديو خاطر فاتني برشا. حبيت نشارك معاكم فكرة غداء سهل برشا برشا برشا، ساندويتش يعني بالخبز اللي عندك، خبز شاباتي، خبز باجيت اللي عندك. انا نحب راني ديما نحب نقص le maximum العجائن في ماكلتي، نحب ناكل صحي. هذايا خبز نخالة يعني صحي لآخر درجة يعني، وكما تشوفوا جويد على الاخر يعني، عبارة مش ماكلة شيء. تحط فيه الخضرة اللي عندك الكل. ساندويتش، انا الساندويتش نتاعي نحبه معبي بالخضرة، معبي بالطماطم، بصل، laitue اللي عندك. حط الموتارد متاعي زادة فيها les grains complets، حبوب كاملة صحية. يعني هو لا محالة مصبرات اللي مش صحية، اما ديما نحاول عندي option احسن من اختها. شنو اخر؟ Jambon، charcuterie en général مش صحية، اما ما عندي ما نعمل خاطر مزروبة وكل. عملت thon و jambon اللي عندك، تحط سلامي، تحط سكالوب اللي عندك حطه. المهم كثر الخضرة و les sauces والكل. لهنا تعديت هذايا العشاء مع حكاية 5:30، 5:30، normalement تعشينا بكري. لهنا عندي بطاطا نظفتها مليح وغسلتها مليح مليح، حكيتها ب l'éponge نتاع المعون مليح مليح، نحيت منها الغبرة والكل، نحيت منها les imperfections نتاعها تاع surface، وقصيتها على 4. إذا كان الكعبة كبيرة تولي تقص على 6 ولا على 8، المهم تكون الشكل هذايا. فوحتها إكليل، فوحتها فلفل أحمر وملح و normalement هذاك هو، و normalement اي زيت زيتون، فلفل مرحي، اكليل وملح. اي هذايا الفاح متاعها، وباش نحطها في ال air fryer تطيب. لهنا عندي les côtelettes هذوما متاع العلوش، حطيتهم في ال box هذيا، مفوحتهم. وين نحتاج نحط، معناها كي يبدا عندي ما عنديش دباره للعشاء ولا الغداء، نحط هذيا، نحطهم في مقلة معناها مع شوية زيت، مش معناها باش يجي مطعم المشوي اكثر من مطعم الزيوت. نحطها غاديكا في المقله، وهي بطبيعتها باش juicy، يعني باش تخرج الماء متاعها هذاك باش يعاونها باش تطيب. ومن بعدها كي يشيح الماء باش تتقلب الزيت هذاك وتعطيك اللون البرونز. ما نحكي لكمش على البنه، محلي راهو طري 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 زبده. وهذه البطاطا حضرت من برا مقرمشه، ما نحكي لكمش من داخل طايبه زبده، ومع الفاح عجبتنا مش normal. هنا bien sûr الرشه بتاع المعدنوس والبصل التونسية ما تغيبش على حتى ماكله. وكا هو البنات، هذايا الدباره متاعي اليوم، juste معناها حاجات خفاف. وكيما ديما نحكي لكم راني نتفادى العجائن، يعني كل نقارن الكسكسي والخبز ديما نبعد عليها ب le maximum، يعني نخير ناكل سلاطة وحاجة خفيفة ومن ما نصبش مقرونة وحاجة، خاطر نحب نقص في الميزان. لهنا نتعدى كالعادة نزين ال bouquet. ال bouquet هذايا مسكين اشعانة اشعانة، تعرفوا خليته ايامات في البلاستيك، يعني خليته في البلاستيك وانتم تعرفوا الورد délicat على الاخر، تغفل عليه. هو راهو الوردة كي المرأة تغفل عليها ما تعطيهاش العناية والاهتمام راهي ça y est على هذيك تشطب عليها. يعني لازمك تعامل المرأة كيف ما تعامل الوردة، délicatesse، gentillesse، ديما الاهتمام. Donc هذايا مسكين البوكيه هملته برشا، خاطر كنت لاهية في ال passeport، كنت لاهية في برشا حاجات اخرين. Donc خليته لهنا 4-5 ايام في البلاستيك. هو البلاستيك راهو فيه شوية ماء من داخل هاكا باش نصوره لكم، اما c'est pas suffisant، لازم. لازم تشرب direct، معناها الوردة تشرب direct الماء. هكا هو باش نزين البوكيه متاع العادة. ان شاء الله يا ربي ايامكم كلها زينة وفرحة ورود وكل ما هو مزيان في الدنيا. اذا كان وصلت لهنا ما تنساش like، commentaire، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. فيديو خفيف متاع كيفاش نعدي نهاري، يعني بين اللي نفيق اللي نكمل معناها كل، مش النهار الكل محالة، خاطر فما خرجات ما نصورهمش ديما. فما زاد الروتين الليلي متاع ولدي زاد ما نصوروش. تو نحاول لهنا تشوفوا فيا البنات كيش نحي في les pétales اللي déjà معناها ذبلوا، نحي فيهم، نحاول نخلي كان الحاجات اللي مازالت فريشكا. sinon البنات كما قلت لكم، اللي توصل لهنا like، commentaire، ومرحبا بكل واحدة باش تدخل لي جديدة من الفيديو هذايا. ان شاء الله يعجبك الفيديو يا مدام، وان شاء الله يعجبك محتوى القناة ككل. هكا هو البنات، نخليكم مع الورد كالعادة، ديما نحب نخليكم مع حاجة مزيانة، وان شاء الله ملتقانا في فيديو قريب ان شاء الله. ان شاء الله ما نبطاش يا ربي. هكا هو البنات، نخليكم في امان الله، وان شاء الله ملتقانا في الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye.